بسم الله الرحمن الرحيم. خلاص احنا عرفنا ازاي نعمل انستليشن للبوت بريس. عرفنا ازاي نحاول نعمل نداونلود البوت بريس ونانزب الفايل. ازاي نداونلود اللانجوج سيرفر ونعمل له ديبلوي ونخلي البوت بريس يكونكت عليه بدل ما يكونكت على الكلاود لانجوج سيرفر. كده خلاص احنا عاملين هوستنج للبوت بريس توتالي على الجهاز بتاعنا. عرفنا ازاي نعمل بوت جديد. وعملنا فلو، عرفنا بدأنا الفلو، كتبنا له كلام ورد علينا وعملنا تشيك عليه بكونديشن، وعرفنا ازاي نشوف الفاريبلز اللي احنا عايزين نطلعها ونعمل لها نحطها في اي كونديشن نستخدمها. تبقى حاجة اسمها سلوتس. سلوتس دي فيتشر ظريفة بتربط بين الانتيتي والانتنت. انا دلوقتي مثلا عايز اقول اريد السفر الى الرياض واريد تذكرة من الدمام الى القاهرة، فهو عايز يطلع الانتيتيز دي. اول حاجة احنا محتاجين نحط الانتيتيز ليست، فنروح عاملين نيو انتيتي نسميها طبعا سيتي مثلا ونخليها ليست. هنا بقى نحط الايه الاسماء البلاد مثلا طبعا بالعربي القاهرة، الدمام، الرياض، جدة، الإسكندرية مثلا. خلاص احنا حاطين البلد بس لسه مش ربطناها بالايه بالانتنت. في حاجة اسمها create slope، هنا مثلا نسميها from. مبكتبش عرض طبعا احنا البوت بريس الاسماء المتغيرات واسماء الانتنت والحاجات دي المفروض متبقاش بالعربي، نخليها بالانجليزي دايما يعني. نعمل سلوت اسمها from city ونختار نربطها بسيستم تيست سيتي، وهنكريت تو سيتي ليها برضه ليست سيتي. فكده احنا لو تبقى في الكلام from او to مع يعني اليوزر دخل مثلا الفروم سيتي ومدخلش التو سيتي، هنقدر نطلعه نجبره ان هو ايه يدخلهم لينا. طيب انا دلوقتي عايز اعرف بقى البوت بريس ان دون هنا لما يبقى في قبلها إله او يعني تبقى في المكان دون من الكلام يفهمها انها ايه، هل هي from ولا to. طيب انا اخترت اهو اريد السفر الى الرياض، رايح على الانتنت. انا دلوقتي في الانتنت وحاطط على جنب كده السلوتس، فبختار الرياض. فلو ايه اخترت اروح ايه مثلا ده فروم ولا تو، ففي الحالة بتاعتنا ده تو، فايه اروح مختار يا اما ادوس على دي يا اما اضغط واحد. هنا تو اهو واحد، هنا تو واحد، دي فروم زيرو، فروم زيرو. ممكن طبعا ايه علشان ازود التعليم بتاعه ممكن اخليها التريننج داتا كل ما تزيد كل ما يكون احسن طبعا. ممكن اروح حاطط حد رحلة من جدة الى الاسكندرية، فنفس الجملة اللي قبليها مثلا، بس بدلت البلاد علشان ما يحفظش ان من جدة على طول بتكون ايه تو مثلا او فروم، فايه ما ثبتهاش دي فروم ودي تو. أريد تذكرة من القاهرة إلى الدمام.
الخطوة الجاية أنا خلاص في الانتنت هنروح بقى للفلو. خلاص هو هنا قال لي بالطبع يمكنني حجز رحلة. تمام. هنا هنتشيك هل في فروم ولا مفيش. هنفتح الايميليتور او الكنسل. هنا عايزين نجيب الديباجر نشوف. هنا فروم الدمام تو سيتي عارف سلوتس مع اننا مكناش عاملينها. احنا من الدمام الى الرياض دي مكانش في الاكزامبلز صح. من الدمام الى الرياض مش موجودة كجملة، فهو فهمها الحمد لله. فاحنا هنا خلاص عرفنا ان احنا عندنا ايه فروم وتو. طبعا confidence قل لما اختلفت حاجة عن الاكزامبلز الموجودة. هنا بقى 92 لما كنا بنكتب اكزامبل من موجودين في الأسئلة بتاعتنا كان confidence 100%. طيب هنيجي بقى في اللي احنا عايزينه هنا في رو. عايزين نجيب السلوتس، نشوف السلوتس مكانها فين في الجيسون دون. state اهي سلوتس. هنروح واخدين فوق نكبرها برضو نكون فيها نيم. فاليو نخليها هنا ايه دوت فاليو او دوت نيم. احنا محتاجين هي اسمها فاليو، فاحنا لما يكون ليها فاليو لما يكون ليها فاليو هنرن اكشن معين، لو مش ليها فاليو هنرن اكشن مختلف. خلينا نشوف اللي احنا خدناه كوبي كده. ده البيس بتاع الفاريبل دون event dot new slots from city dot value. لو ليها value و not equal undefined. الله بكتب بالعربي. not equal undefined. يبقى كده هيرن حاجة ايه خلاص عرفنا ان هي موجودة. always نعمل هيسألوا على حاجة. تمام. يبقى كده لو في from city هيروح على النود دي. لو في لو مش موجودة هيروح النود دي. ممكن هنكتبها له بقى بالطبع. لا بس انا مش عايز اكسن اصلا، احنا عايزين تكست. نروح بالطبع ممكن حجز رحلة. احنا عايزين تكست جديد مش عايزين تكست قديم، فهنعمل كريت بالطبع. بالطبع يمكنني حجز رحلة إلى نروح حاطين ايه event from city from من يبقى كده هنا من نقول add action
ده كله اكشن واحد اهو. تمام. هنروح ضايفين في الحالة التانية هنا في ده بقى هنضطر ان احنا نسأله بقى نقول له هو احنا ده الى من، يبقى احنا ايه عايزين نسأله. نكتبها على طول اكشن، عايزين تكست. هنختار تكست نقول له create new text من فضلك من اكتب مثلا من أين ستغادر. خلينا نجرب. يبقى هنا لو ما كانش فيه، لو في فروم هيروح هنا، لو مفيش فروم هيقول له ايه هتغادر منين. مم. طب يمكن حاجز رحلة من قدام منه، راح فعلا للنود الايه اللي احنا عايزينها. طيب هنروح بقى نقول له ايه ريد حاجز رحلة بس. تمام كده عرفنا ان هو ايه لو كتبناها له تاني لطيف جدا. لو كتبنا له بلد مش معروفة مش هيفهم حاجة. لندن كده مش برضو ما بيحاول ان هو يفهم البلد بس ما عرفش البلد دي ايه بس. فكده دي الطريقة بتاعت السلوتس الموجودة في البودبريس. السلام عليكم ورحمة الله.